نفوت، لا تصيرون جبانيه، ترى الجبان يروح يقدم مرته. والله عيب عليه. بارك الله فيك. والله عيب عليه، والله عيب عليه الجبان. محمد الشياع السوداني يجي للكوت ب10 ملايين، تعطيه ابنك ب 100 مليون، تعطيه 100 مليون، تعطيه مليار. ليش؟ ايش عمي؟ ليش؟ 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 شنو السبب؟ اريد اعرف شنو السبب؟ من الورا المشكله هاي؟ المفروض تجي للكوت تقول عمي احنا اسفين ونعتذر، اكو مقصرين، اكو دنيا. يا محمد شياع السوداني، تجي للكوت تقول لهم كل 10 ملايين، من يبيع ابنه ب10 ملايين؟ من يبيعه؟ من يبيعه؟ من يبيعه؟ والله ملايين من بيع. انت موجود. والله العلي العظيم ملايين. انت موجوع، انت موجوع، انت موجوع. يبيع ابنه ب10 ملايين.